ورجعت لكم تاني وتاني حلقة من ماستر بيس وكيفية بناء الإنسان وكيفية بناء النفس. قعدت كتير أفكر إزاي إن أنا أغير من نفسي، إزاي إن أنا يبقى عندي الإرادة لما أنا عقلي وتفكيري يقولي إن الطريق ده هو الصح أحب أعمله. هو أنا ممكن مشاعري تمشي ضد عقلي، ودي أسوأ عدو للإنسان لما مشاعره تمشي ضد عقله. أسهل حاجة لما المشاعر تمشي مع العقل. تخيل إن أنا بعمل اللي يفرحني أو بعمل اللي يخليني مبسوط، حاجة حلوة جدا. يعني تخيل إنسان ما بيحبش الأكل فقرر أن يعمل دايت، الله، حاجة حلوة قوي. عكس إن إنسان يكون بيحب الأكل جدا وقرر أن يعمل دايت لمصلحته عشان صحته، فهتبقى الحياة أصعب شيء. طب إزاي إن أنا بقعد أدرب من نفسي شوية شوية عشان يبقى حب الأكل ما يتحولش الكره للأكل؟ أنا مش عايز أكره الأكل، ولا عايز إن أنا يبقى تفكيري الدائم إن الأكل هو المتعة. فالاعتدال بإن أنا بكافئ نفسي بالأكل واستمتع بيه، بس في نفس الوقت أقدر أعمل الكنترول إن أقول إن that is enough، كفاية. فأنا أتذوق ولا أحشي، فأنا باكل عشان أستطعم الأكل وأحس بطعمه. الإحساس في الحياة بيحصل منه تعود، بمعنى أي الأحاسيس عموما، المشاعر في الحياة بيحصل منها اعتياد بسرعة جدا. بمعنى مثلا أن أنا لو جيت شميت برفانات كتير، بعد خامس سادس برفان أنا ببطل أشم. قدامي حل من الاتنين، يا إما أشم قهوة، يا إما اللي هي ريحة مختلفة تماما، يا إما أن أنا بطل أشم فترة وأرجع أشم تاني، وهكذا الأكل. فأنا لما باكل بهدف الاستمتاع بالأكل، أول لقمتين 3 بحس بطعم الأكل، بعد كده خلاص أنا بحشي مش باكل. وعشان كده الاستمتاع، التذوق بيجي دايما بالقلة. المشاعر عشان تفضل دايما كل مرة بمارسها أكني بمارسها لأول مرة، لازم يكون فيها السكارستي أو الندرة أو القلة، ما تشبعش بيها. فالتشبع بيخليني أزهد فيها. عشان كده أنا ما ينفعش وأنا ماشي في الطريق اللي احنا اتفقنا احنا هنمشي فيه، طريق تغيير الذات، تغيير التفكير، تغيير النفس، ما ينفعش أتشبع بشيء ما، لأن التشبع هيخليني تقيل تعبان. زي اللي هي الآية فشربوا منه إلا قليلا، لما كانوا الجنود بيحاربوا مع جالوت ضد طالوت مروا بنهر، فمن اغترف غرفة بيده، النهر ده عامل زي الدنيا. قال لهم ساعتها إيه؟ إن أنتوا اشربوا من النهر بس ما تشبعوش، اغترف منه غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا. هم بيعدوا على النهر قعدوا يشربوا يشربوا يشربوا، إلا قليلين بس اللي اغترفوا غرفة بيد، شرب شربة بسيطة كده واكتفى. فبعد ما عدوا على الناحية التانية قالوا له لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده، مش قادرين بقى، احنا مش هنقدر نحارب معاك، احنا شربنا. الطمع، الحياة عاملة زي النهر ده، فأنا هشرب منه قليل عشان ما يجيليش تخمة، فما اقدرش ان انا احقق نجاح في الحياة، ما اقدرش ان انا اعمل حاجة. فأنا ماشي بالاستمتاع، والاستمتاع زي ما قلنا بيحصل منه الفطور. القلب يميت القلب، بران على قلوبهم، القلب بيصدي من متعة لمتعة لمتعة، متعة الأكل، طب متعة الشرب، طب متعة الخروج، طب متعة، فتحس إن أنت بتزهق بتمل، عمال تنقل من متعة لمتعة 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 لغاية ما وصلت لمرحلة التشبع. القلب صدى، ران جه عليه صدى، فبقيتش أحس بأي حاجة، ما بقاش في حاجة بتمتعني خلاص، كله بالنسبة لي زي بعضه. بعد أول قطمتين 3، لو أنا جعان قوي وكلت أول قطمتين 3 بيبقى الأكل حلو قوي. أي أكل باكله وأنا جعان هيبقى أحلى أكل في حياتي على أول قطمتين 3. بعد كده أنا بحشي، باكل بهدف إشباع الغريزة، الجوع، وإن كنت أنا مش أشعر بالجوع. عشان كده كتير ناس في الاكتئاب والقلق يقولك أنا باكل أكل انفعالي، أكل مشاعر. أنا عايزة أبطل أفكر فكر سلبي، فبوقف الفكر السلبي بالأكل. نرجع تاني بقى رحلتنا في الطريق. فأنا عقلي عايزه يمشي مع مشاعري، وهذب مشاعري وهذب أفكاري، وهمشي في الطريق واخد معايا مقاييس
أول مقياس وأول مفهوم هاخده معايا في رحلتي الحرية. الحرية إزاي؟ بمعنى إيه؟ يعني إيه أنا ماشي في الطريق بتغيير النفس، أول مفهوم هاخده معايا مفهوم الحرية؟ مش فاهم إزاي يعني؟ لأن الناس دايمًا رابطة بين الحرية والعبثية. الحرية هي الحرية في الاختيار، أنا هاختار إيه معايا؟ أنا عندي حرية دلوقتي، أنا اخترت طريقي، أنا أقطّع كل الروابط الذهنية هارميها، أقطّع كل الروابط والنمطية الفكرية بتاعة التربية القديمة، أنا شخص ناضج بالغ مسؤول عن اختياراتي في الحياة، ماشي بالقرآن وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، من اهتدى فقد اهتدى لنفسه ومن ضل فقد ضل عليها. فخلاص أنا دلوقتي خلاص كبرت وبقيت ناضج بالغ، ما حدش هيختار لي في الحياة، أنا هاختار لنفسي، أنا مسؤول عن اختياراتي، أنا مسؤول أختار اتجاهي فين، ومش هابُص في مرايتي أشوف الناس شايفين النجاح إزاي، فاروح في الاتجاه اللي الناس شايفين إن نجاحي لازم يبقى موجود فيه. هاقطّع كل الصور النمطية والصور الذهنية، أنا هاختار حياتي عشان اتجاهي فيها يكون الاتجاه اللي فيه تقدير الذات داخلي، تقدير النفس، حبي لنفسي وسعادتي الداخلية. تمام، أول حاجة هاخدها معايا أحطها في الشنطة الحرية. الحرية إزاي؟ الحرية بمفهومها الصح ولا مفهومها الغلط؟ الحرية هي إن أنا إنسان حر أعمل اللي أنا عايزه. غلط. الحرية مش العبثية. الحرية إن أنا باعمل اللي أنا عايزه من غير ما آجي على مساحة الآخرين من الحرية. المبدأ في الحياة لا ضرر ولا ضرار، فهتُفاجأ إن الحرية هي الالتزام بالقانون، على عكس ما الناس متخيلة هي التحرر من القانون. لأ، الحرية هي الالتزام بكل القوانين. بمعنى أنا لو ماشي في الشارع وعايزة أوصل أسرع هاعمل إيه؟ هالتزم بإشارات المرور وهالتزم بالطريق الصح والحارات الصح عشان أوصل أسرع وأوصل آمن، والّا هامشي عكس الطريق وبراحتي عشان أوصل بالمكان اللي أنا عايزه؟ لو مشيت عكس الطريق أنا وقّفت الشارع كله، حتى مش هاقدر أمشي خطوتين على بعض، إنما لو مشيت تبع القانون هاوصل أسرع وهاوصل أأمن. فالحرية هي الالتزام بالقانون، إن أنا باطلع أتسلق القانون لأوصل للجانب الآخر من الحياة. فأول حاجة هاخدها معايا في الحقيبة بتاعتي الحرية. طيب أنا دلوقتي في الحياة هاقابل اختيارات كتير وعكوسات كتير، إزاي إن أنا أقدر أختار؟ إيه المقياس بتاعي اللي هاقدر أشوف ده صح والّا غلط؟ ده مفيد والّا ضار؟ ده كويس أعمله والّا ما أعملوش؟ فلازم يبقى عندي فضائل وإرادة لتنفيذ الفضائل. بمعنى إن أنا أبقى عندي مفهوم للصح والغلط، للضمير، ودايمًا يكون عندي مرجوع للضمير، ودي تالت حاجة هاخدها معايا، حرية، فضائل، والضمير. لأن فضائل بلا ضمير مش هاطبّقها، ما لهاش معنى. الضمير هو بالفطرة، شيء بالفطرة، كل واحد فينا من جواه عنده ضمير، حُب للخير، حُب للأصلح، حُب للأفيد، بيكره الشر وبيكره المرض وبيكره الظلم. فبالتالي الضمير شيء فطري، واللي بيخلّيه يطوّر منّه التجارب والتربية المكتسبات اللي الواحد قاعد يكتسبها من المجتمع ومن الحياة ومن البيئة والتربية والدين والخير اللي جوايا، هو اللي بيقوي ضميري أو يخفيه. لأن للأسف مصطلحات الحرية والفضائل والضمير مصطلحات رنانة، ممكن أنا أعمل rationalization وأحلل الغلط بهذه المصطلحات الفكرية لو أنا ما عنديش مقياس حقيقي لمعناها. ممكن أستخدمها غلط، ممكن أستخدمها أحط الشر وأغطيه بغطاء الفضيلة، أو أغطيه بغطاء الحرية، أو أحط الشر وأغطيه بغطاء من الضمير. فبالتالي لازم تكون المفاهيم ثوابت وليست مفاهيم مبنية على الأهواء الشخصية، بطلعها كروت رنانة بستخدمها عند اللزوم. فلازم يبقى في مقياس للحرية عادل مبني على الروح والجسد والعقل والمشاعر، إن أنا ما أجيش على حرية الآخرين. لازم تكون فضائل لا تضر الآخرين
وتساعدني إن أنا أبني نفسي، ولازم هناك يكون ضمير، اللي ما أقبلوش على نفسي ما أقبلوش على غيري. وبعد كده لازم يكون في مبادئ زي الشرف. الشرف ده مهم جدا، وهو الشرف دايما مبدأ لا نقاش فيه، ولكنه مطاط برضه. زمان مثلا كان الشرف لا يتمثل إلا في شرف المرأة، أما الراجل ممكن ينصب ويسرق ويعمل، لأن دي صفات ذكورية. كان يقولك السجن للجدعان. بعد كده الشرف تطور، لأن الشرف بعد كده بقى في القوة. انت ما تعرفش أنا ابن مين ولا إيه؟ تعرفش أنا ممكن أعمل فيك إيه؟ أنا ممكن أدخلك السجن. تعرفش إن أنا معايا فلوس، معايا نفوذ، إن أنت هتكلمني أنت مين؟ أنت تعرفش أنا معايا شهادة إيه؟ الشرف في القوة، في التعليم، في النفوذ، في الأسرة، في الاسم. بينما الشرف الحقيقي في التغيير، إن أنا بغير من نفسي للأصلح عشان أبقى النهاردة بتاعي أنا فيه أحسن من امبارح، وبكرة أنا أحسن فيه من النهاردة. فأنا بمشي في سكة الطريق للنجاح، وبطور من نفسي وانتقد نفسي، لا أنتقد الآخرين. الشرف إن أنا يبقى عندي قوة إن أنتقد نفسي، أقول أنا عملت خطوتين 3 في سكة النجاح، وأنا ممكن أعمل ده وده، وأطور من نفسي. فلما الشرف ينتشر في الناس، ينتشر في وسطينا، يبقى أنا بصنع نفسي، وبصنع أسرتي، وبصنع المجتمع، وبصنع التاريخ. وده أشرف الشرفاء، اللي هو يعيش سيلفلس عشان يبني التاريخ، يبني الناس، يساعد الناس على المفاهيم الصحيحة لبناء المجتمع. فبالتالي أنا هاخد معايا الحرية، وخدت معايا الفضائل، وخدت معايا الضمير، وخدت معايا الشرف، وخدت معايا العدالة. العدالة العدالة دي حاجة مهمة جدا، إن أحس إن كل إنسان فينا ليه حق إن يعبر عن رأيه، ويعبر عن احتياجاته، وفي نفس الوقت يقوم بواجباته. لازم المجتمع يكون مبني على العدالة. كل ما أنت تعيش في دولة فيها عدل، بتحس بإنسانيتك أكتر، بتحس إن أنت بالأمان النفسي أكتر، بالإطمئنان أكتر. إحنا في الإمارات هنا بالذات بنحس قوي بالموضوع ده. في عدالة اجتماعية قوية جدا. أنا ببقى عارف إن لو حد جه على حقي، أنا سهل جدا إن أنا ألجأ للسلطات وأجيب حقي. وده بيديك إحساس، يعني فعلا ضفتهولي الإمارات لحياتي. الإحساس بالعدل ده إحساس حلو قوي. بحس إن أنا إنسان، وأدميتي تستحق إن أنا أتعب عليها واشتغل عليها، لأن أنا عارف إن المبدأ في الحياة هنا مبنية على العدل. لا، جبت الشنطة بتاعتي وحطيت فيها القيم بتاعتي، قلنا الحرية، الفضائل، الشرف، الضمير، العدالة، وقررت إن أنا أمشي في الطريق. وجئت إن أنا أول ما مشيت في الطريق، عكوسات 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 عكوسات. الحياة صعبة ولا إيه؟ مفيش حاجة سهلة. أنا عايز الحياة السهلة. Life is not a piece of cake. العكوسات اللي هي تنتج عنها ألم، لقوا إن الألم ده حاجة حلوة جدا. أيوة، زي ما بقولك كده، اسمعني بس، الألم حاجة حلوة جدا، لأن الألم بيخليني أبني نفسي، أفهم نفسي، أكتشف أنا غلطت في إيه وأصلحه، أكتشف إيه الصح اللي يناسبني، أكتشف أنا عايز أعمل إيه في الحياة. لو كان تفكيري مش دور الضحية، في ناس أول ما تمر بعكوسات يعيش لك دور الضحية وينهار. ليه يحصل فيا كده؟ وش معنى أنا يحصل فيا كده؟ ما الناس ناجحة في حياتها هي كلها وكويسة، ليه أنا دايما أتظلم في الحياة؟ ما تعيش دور الضحية، اخرج وفكر بالعقل. العكوسات اللي حصلت دي أعالجها إزاي؟ أتعامل معاها إزاي؟ وإزاي إن أنا أقدر أغيرها دلوقتي ولا ما أقدرش؟ لو أقدر أغيرها دلوقتي هغير، لو ما أقدرش أصبر عليها واركنها على جنب، واركز في الإيجابيات التانية اللي في الطريق. ولما أقدر أغيرها هغير. أسأل نفسي، العكوسات اللي موجودة دلوقتي هل هي تعيش معايا مدى الحياة؟ لا. طب هل هي ممكن بعد سنة ما تبقاش موجودة؟ ممكن. طب خلاص، هأجلها لغاية ما أعرف أغيرها، وأركز على الحاجات الإيجابية اللي في حياتي. أنا كنت بسمع للدحيح فيديو وأنا بحب أسمع الدحيح جدا، عن تويوتا.
ما كنتش عايزة أسمعه الصراحة، قُلت أنا مالي ومال تويوتا، أقعد أسمع فيديو على تويوتا. لمّا سمعت قصة أنا سمعت الفيديو ده 3 مرات، لإن لمّا سمعت قصة نجاح شركة تويوتا والعكوسات اللي هي مرّت بيها، كانت يعني لم أكن أتخيّل أبدًا إن تويوتا اللي هو مثلًا في 2011 الموديل اللي كان فيه غلط، سحبوا الموديلات من السوق، و2000 ومش عارفة كام تسونامي غرّق 3، 4 مصانع وبنوها من أول وجديد، ومش عارفة رجعوا تاني في 2016 الكامري كان فيها عيب، سحبوا الموديلات من السوق وخسروا billions. فهي في بدايتهم خسارة ال100,000 في الأول وهُم شركة صغيرة، ابتدوا بعد كده يخسروا billions. فهي مش شركة عايشة إن الحياة. أنا كان تخيلي إن تويوتا دي بعد مثلًا 20 سنة من بنائها خلاص الbusiness بيمشّي نَفْسه وهُم على طول بيجيبوا فلوس ويحققوا نجاحات. تخيّل إن في سنة من السنين تسونامي شالت المصانع اللي في سنغافورة وإندونيسيا مسحتها، أكِن المصانع دي ما كانتش موجودة. مع إن الدحيح بيحط لنا السم في العسل صحيح، بس قاعدين ندوّر أهو، أنا مش لاقية إلا عسل لغاية دلوقتي لسه ما لقيتش السم بس بندوّر. فهي الفكرة كده. الفكرة إن أي نجاح لازم هيحصل منه عكوسات، والحياة ما بين هذا وذاك. فحتى الحياة لما تحلو ده مش ضمان إن هي هتفضل حلوة على طول. ده مش معناه أبدا، ده بالعكس يقولك وأنت في الأوقات الصعبة احمد الله. ليه؟ لأن أنا وأنا في الأوقات الصعبة ده معناه إن الحلو قرب يجي، وأنت لو في الحلو ممكن تقلق لأن معنى كده إن الوحش قرب يجي. فهي الحياة كده، هو زي ما الدكتور مصطفى محمود قال الحياة التعامل مع الحياة والسعادة في الحياة في التكيف مع التغيرات اللي بتحصل في الحياة. أنا باستغرب جدًا ودايمًا أقولها في العيادة عندي، باستغرب جدًا من الناس اللي بتيجي تشتكي إن الحياة متغيرة أو الحياة غير مستقرة. بجد يعني أنا دايمًا أقول لهم الحياة دي عاملة زي موج البحر. الحياة كل يوم بيمر من عمري هو يوم بيقربني من الموت. والمبدأ في الحياة ده من الاستقرار، أنا مش عارفة أنا هاموت إمتى، ممكن أموت بُكرة، ممكن أموت بعد 10 سنين، فأنا ما أعرفش أنا هاموت إمتى. فحياة غير مستقرة، إزاي أنا أطالب الاستقرار فيها يعني إذا كان هي أصلًا مبدأها التغيُّر، أنا مش عارفة أنا هاموت إمتى، أنا عمّالة أسعى إن أنا لازم بعد سَنة يحصل لي حاجة معيّنة وأنا مش ضامن إن أنا أعيش السَنة دي. فده بيخلّيني إن أنا ما آخُدش الحياة serious، آخُدها بالراحة شوية. الحياة دي رحلة لاكتشاف النفس. أنا مش عايش عشان أكتشف البيئة المحيطة بيّا البيئة الخارجية لاكتشاف الحياة، جزء منها اكتشاف الحياة عشان باكتشف نفسي وذاتي بالنسبة للحياة. لمّا أكتشف الحياة عن بيها إيه، ما أنا مفارق، مودّع، اللي بيتبقى معايا هي النفس والروح، وهي اللي بتكمّل ما بعد الحياة هي الروح، واللي باتحاسب عليها هي الروح. عِش ما شئت فإنك ميّت، واحبب ما شئت من شئت فإنك مفارقه. كده الحياة مبنية على مبدأ الفراق. حتى يقول لك ما تتعلقش بحاجة أوي، لأن الشيء اللي أنت بتتعلق بيه دي أول حاجة ربنا بيختبرك بيها. فأنا ماشي في الحياة ماشية مودع إن أنا بابُص على الحاجات دي شوية وشوية وهاسيبها يعني، ما تتعلقش بيها أوي، بدل ما تتعلق بالأشياء اعتبرها وسائل للسعادة. فهي وسائل، اللي موجود في حياتي دلوقتي هاشتغل عليه، هاشتغل بيه عشان أجيب منه السعادة. ولا أبحث عن المفقود، أرضى بالموجود. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يرضى بالموجود ولا يبحث عن المفقود. وأنا دلوقتي هي حياة غير مستقرة وقصيرة، فأنا باحاول أدوّر على الحاجات اللي تخلّيني سعيد فيها وتوصّلني للنجاح، وفي نفس الوقت أضمن الآخرة وما بعد الحياة، اللي هو حياة البرزخ وحياة ما بعد ذلك اللي هو الآخرة. فاعمل لدنياك كأنك تعيش أبدًا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدًا. فأنا لو هاموت غدًا مش هاقعد أدوّر على المفقود وأحاول أدوّر إن أنا أجيبه في حياتي. هارضى بالموجود، وإزاي أشوف إزاي إن أنا أقدر أستخدمهم كوسائل للنجاح وللسعادة، وإن أنا في نفس الوقت أضمن آخرتي. فبالتالي أنا وأنا ماشي في الطريق مش هادوّر على المفقود، هارضى بالموجود. وجمّعت الشنطة بتاعتي وحطيت فيها كل العواميد اللي هتخلّيني أقدر أمشي في الطريق بسهولة ويسر، ابتداءً من الحرية، انتهاءً بالعدالة. ولازم بقى شوية مشاعر، يعني ما فيش سعادة في الموضوع يعني إيه، كلّها مسؤوليات، مسؤوليات، عايز سعادة. ظنًا منا إن السعادة في إن أنا ألبّي احتياجاتي. يعني أنا جعان آكل، وآكل أكل كتير أوي لغاية ما أحس بالتخمة والشبع، وإن أنا أرضي بعيني إن أنا أكون في المكان اللي بيبسطني ويسعدني، وأرضي مشاعري. فبالتالي إن أنا السعادة هي أصبحت متعة،
وإحنا زي ما اتفقنا المتعة بيحصل منها اعتياد، تعوُّد. يقول لك pleasure cannot be hoarded to be happiness. ما ينفعش أجمّع المتعات الصغيّرة دي وأجمّعها في الآخر إن هي تبقى سعادة، لأ، لإن المتعة بيحصل منها اعتياد. عشان كده ربنا خلق التناقض، المتعة والألم. أنت ما بتقدّرش قيمة الصحة إلا بعد المرض. يعني لازم الاختلاف عشان أقدّر قيمة الشيء، لإن أنا لو ما باشوفش النهار مش هاعرف إن في ليل. يعني لو نفترض إن الحياة عبارة عن نهار بس، ما كناش هنسميه نهار، كنا هنسميه العادي. لو إن المجتمع كله أصحاء وما فيش مرض، كنا هنسميه عادي، مش هنقول عليه حتى صحة، ما هو صحة دي تعكس المرض، عدم وجود مرض يُقال عليه الصحة. إنما لو هي حاجة واحدة، هنقول عليه عادي. فأنا ما باقدّرش قيمة الصحة إلا لمّا أمرض والصحة بتروح منّي وأحس إن أنا تعبان ومش قادرة أقوم من السرير. فهنا ييجي لي إحساس إيه ده؟ فين لمّا كنت بصحتي؟ وأول ما ترجع لي الصحة أبقى مبسوط وسعيد أوي، أحس بالقوة كده، مع إن كانت عندي الصحة قبل أسبوعين وكنت عادي يعني. عشان كده يقول لك المتعة اللي بتيجي بعد ألم متعتها 10 مرات أكتر من المتعة اللي بتيجي من غير ألم، لإني باقدّر قيمتها أوي، والواحد وهو جعان بيحس بطعم الأكل أوي. فبالتالي العكوسات بتحسسني بقيمة النعمة والرخاء والفضل. اللي بيعيشوا في نعمة ورخاء كتير أوي هم أعلى معدل انتحار. عشان كده تلاقي في السويد مثلًا أعلى معدل انتحار، مع إنهم عايشين حياة حلوة وطبيعة وجميلة، الحياة مرفهة بزيادة أوي. بينما في مجتمعاتنا العربية زي مصر، سوريا، ما فيش الكلام ده، مبدأ الانتحار قليل وخصوصًا في الطبقات الفقيرة، لأن هو مشغول دايمًا في رحلة للبحث عن مقومات الحياة، من أكل ومشرب وإزاي إن يبقى معاه فلوس يروح المستشفى، فمشغول، الحياة دايمًا شاغلاه بجديد في رحلة بحث وكفاح. فما عندوش وقت ورفاهية التفكير إنه أنا زهقت وعايزة أنتحر فنرجع تاني للطريق السعادة. طب السعادة مش في اقتناء المال ولا في اقتناء الصحة ولا في اقتناء الأشياء ولا القوة. الصحة والقوة والمال دي وسائل للسعادة، يعني إن أنا أبقى سعيد استخدمها عشان أحصل بيها على السعادة. فالدليل على كده إن البخيل اللي بيبقى معاه فلوس كتير أوي وما بيصرفهاش، هو سعادته في اقتناء المال وليس صرفه. فهو سعادته في بدل ما هو يستخدم المال كوسيلة للسعادة، هو استخدم الوسيلة وبقت هي السعادة بتاعته، فلم يستمتع بيه. في الآخر هيموت ويسيبه لحد تاني يصرفه. السعادة الحقيقية في الوظيفة. إزاي يعني؟ مش فاهم، يعني إيه السعادة في الوظيفة؟ السعادة في إن أنا باكون باستخدم الأشياء في الوظيفة الصحيحة. يعني أنا ليّا أدوار كتير أوي في الحياة، دور تجاه نفسي، إن أنا اللي إحنا بنعمله دلوقتي إن أنا تغيير النفس وبناء النفس، جزء تجاه جسدي، إن أنا أهتم بالرياضة والأكل الصحّي يعني أنا لمّا باروح الgym في البداية باحس إن ده مجهود وتعب وإرهاق. بعد المداومة على الالتزام بالgym ابتدي أحس إنه طاقة وshaping وجسمي بقى أقوى وأحسن، وابتدي أحس بالسعادة في الgym. فالسعادة في الأداء الوظيفي، إن أنا باوظّف حياتي تجاه نفسي وتجاه صحتي وتجاه العمل، إن أنا يبقى عندي نجاح باحققه في العمل، اتجاه نجاح أسرتي، إن أنا بارجع البيت باقابل ولادي، باقابل مراتي، باقابل جوزي، وأفصل خالص عن العمل وابتدي أركّز في هذه الحياة وأقدّر دوري كأب أو أم، أو إن أنا عندي أبناء ومسؤول على توجيههم وتربيتهم، والسعادة مع الأهل الأب والأم، وإن أنا أقدّر دورهم اللي كانوا في حياتي، وإن أنا السعادة في الدين، وإن أنا الرجوع إلى الله. فالسعادة في هذه الوظائف كلّها. عشان كده في بعض الناس بتختزل هذه السعادة مثلًا في شريك الحياة، فيبقى شريك الحياة هو أهم حاجة في حياتي، هو اللي بيدّيني التقدير الذاتي، وهو اللي بيحسسني بقيمة نفسي، ووجوده في حياتي هو سبب السعادة. فلمّا باربط سعادتي كلها اللي المفروض تيجي من ال5 أشياء دول بسعادة واحدة وهي الشريك، لمّا بيسيبني بانهار وباقع، لإن أنا ربطت السعادة بالشريك أو ربطت السعادة بالعمل، فسعادتي بقت في العمل. فلمّا آجي إن أنا مثلًا أطلع معاش أو يطلعوني من الوظيفة أو أخسر شغلي، حياتي بتنهار. أو إن أنا أخلّي حياتي بس إن أنا أروح الgym وألعب رياضة وأهتم بشكلي الخارجي، ولا أهتم بعقلي ولا بصحتي الداخلية ولا بنفسيتي اللي أنا باحس بالسعادة في تحقيق الأهداف. فلو أنا اختزلت السعادة في شيء واحد من دول، أو اختزلت السعادة كلها، جِبت الطاقة اللي أنا اتوظّفت للعمل تجاه نفسي وتجاه المجتمع وتجاه أسرتي وتجاه الشغل، واختزلتها كلها مثلًا في إن أنا أقعد على السوشيال ميديا أو إن أنا أقعد ألعب على التليفون، فده هيؤدي إلى الفراغ.
أو إن أنا هاكون مرتبط بحاجة لو الحاجة دي أنا بطّلت أعملها أنهار. فالسعادة في العمل، وكلما أصبح عندي وقت فراغ زيادة وبقيت فاضي، وقت الفراغ ده هو اللي بيخلّيني أروح للملل والاكتئاب والقلق والأرق. أنا دلوقتي عدّيت الشنطة بتاعتي وجِبت فيها مقومات الطريق، الزاد للطريق، وبدأته بالحرية ونهيته بالسعادة عشان أبتدي أشوف هامشي في طريقي إزاي لاكتشاف نفسي. فكر، مشاعر، سلوك، جسد، روح، وجِبت الشنطة وحطيت فيها القِيَم والمبادئ والأخلاق والشرف والضمير والحرية والعدالة، ونهينا بالسعادة. وعشان نعرف الخطوة التانية في الطريق في الmasterpiece تابعونا في الحلقة القادمة عشان نشوف إيه تاني محتاجينه لمقومات الطريق. كنت معاكم دكتورة ليلى عادل وmasterpiece.